السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم أحبائي من جديد، أتمنى أن تكونوا بخير وفي أحسن الأحوال. إذا أخواتي بحول الله في هذا الفيديو سأشارك معكم وصفة في غاية الأهمية لا بد على الكل أن يعرفها. إذا تصادف في يوم من الأيام شعرتم بضيق في التنفس، ضيق في الصدر، كذلك السعال الحاد، صداع، وكذلك التهاب في المسالك التنفسية كالحنجرة، هي وصفة أقول لكم صدقا أحسن وأقوى مليون مرة من أي دواء. لا دواء من الصيدلية ولا شيء، الدواء في البيت بمكونين فقط، وبإذن الله النتيجة ستكون من 3 أيام الأولى. إذا على بركة الله في هذا المشروب سنحتاج أولا إلى كمية من الماء، ضروري جدا أن يكون دافئ. نبتعد كليا في أي حالة من هذه الحالات عن الماء البارد حتى لا نزيد الطينة بلة. نأخذ كوب يكون كبير أو متوسط، ونأخذ بالمقابل الليمون. بالنسبة إلى الليمون إما أن نستعمل حبة صغيرة كاملة أو نصف حبة كبيرة. طيب سنحاول الدعك عليها حتى يخرج العصير. طيب الآن سنقوم بأخذ كل كمية العصير بهذا الشكل، نفرغها بالداخل. بالنسبة إلى كمية الليمون لا تتخوفوا منها نهائيا، لا تعطي أي ضرر، بالعكس ستطهر كل المسالك التنفسية. الحنجرة ستعمل على تنظيف الرئتين من أي سموم أي كان عالق، واضح؟ طيب الآن بالنسبة لثاني مكون وهو الأهم، سنحتاج هنا إلى القرنفل أو إلى المسمار، هذا هو، لكن ضروري جدا أن يكون مطحون بودرة. بالنسبة إلى الكمية سنأخذ هنا يعني ملعقة صغيرة إذا كان الكوب كبير، لو كان الكوب صغير نأخذ رأس ملعقة فقط بهذا القدر. للإشارة فقط لمن يعانون من مشكلة ارتفاع الضغط الدموي أنصحكم برأس ملعقة صغيرة فقط بهذا القدر يكفي، واضح؟ طيب الآن سنخلط جيدا بهذا الشكل. بالنسبة إلى هذا المشروب يؤخذ بقدر ما أمكن في اليوم، خاصة إذا ظهرت فيكم كل الأعراض، واضح؟ هذا الكوب من الضروري جدا أن يؤخذ بعد الوجبات، يعني ليس على معدة فارغة حتى لن نسبب قرحة أو حرقة في المعدة. بالنسبة إلى عدد المرات 2 كافية في اليوم. إذا لاحظتم أن الوضع يتفاقم، ضيق في التنفس خاصة هذا المشكل، عليكم بهذا الكوب. رجاء انشروا الفيديو لعلكم أو لعل البعض يستفيد، وأنا متأكدة أن الكثير يعلم هذه الوصفة، فاكتبوا لنا تجاربكم مع هذه الوصفة المبهرة. هي مجربة من أقاربي عدة أصابوا بهذا المشكل والحمد لله لقوا على الوصفة راحة كبيرة. إذن للإشارة فقط، وحتى نجعل هذا المشروب أكثر فائدة يمكنكم إضافة ملعقة صغيرة من العسل الحر الطبيعي 100% وليس السكري بهذا الشكل، ونخلط. بالنسبة إلى هذه الوصفة يمكن أن تمنحوها للأطفال، للكبار، للصغار عامة، واضح؟ إذن أتمنى أن تستفيدوا من الوصفة، وإلى الملتقى في فيديو آخر. أي استفسار اكتبوه في قسم التعليقات، سأرد عليكم بإذن الله.